انا هلا شايف انه الرئيس الفعلي للبنان على الارض منوش قاعد بلبنان. وينه؟ بواشنطن عم يجتمع مع نتنياهو على طاولة العشاء. الصحناوي هلا عنده سلطة مالية، عنده سلطة إعلامية، عنده سلطة نيابية، في نواب عم بيجوا. طبعا. عنده هول النواب بشرعوا قوانين، عنده تدخل بالقضاء، ما عم بخلي القضاء ياخذ مشروعه. طيب شو بعد بده؟ هو داير لبنان. إذا بدنا نحكي القصص مثل ما هن، المؤسسات ماشية وفي رؤساء وفي منتشرين وكلهم بيروحوا وبيجوا بنحط لهم اعلانات على الطرقات. على الطرقات شفتهم انا وراجع. بس ما هون الواحد، شو كان شعورك؟ انه انت مغترب، عم نضحك على بعض، عم نكذب، في كذب. هلا القرار موجود عن لبنان، موجود بواشنطن مع دونالد ترامب ومع السحناوي ومع نتنياهو، هن اللي عم بيقرروا بلبنان. والسفير الامريكاني تبع ببيروت، ايه هودي هن اللي عم بياخذوا القرارات. نحن عم نروح كرمال نتصور.